السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أهلا ومرحبا بكم. نقدم لكم بيان بحالة الطقس اليوم وخلال الأيام القادمة في جميع أنحاء مصر، حيث حذرت الهيئة العامة للأرصاد الجوية في بيان عاجل لها من تأثير البلاد بمنخفض جوي عميق وسقوط الأمطار الغزيرة على عدد من المحافظات، وسط انخفاض في درجات الحرارة على كافة أنحاء البلاد. وشددت الأرصاد الجوية على تجنب الوقوف أسفل اللافتات الإعلانية أثناء سقوط المطر، والتزام الجميع أماكنه، والاحتماء بمداخل العقارات السكنية، وعدم القيادة إلا للضرورة القصوى، وترك مسافات آمنة بين السيارات، وتشغيل المساحات والانتظار. هذا وحذر خبراء الهيئة العامة للأرصاد الجوية من حالة اضطراب حالة الطقس، حيث يمتد منخفض جوي عميق بطبقات الجو العليا يؤثر على البلاد، حيث يتمركز هذا المنخفض الجوي صباح غدا بالحوض الشرقي للبحر المتوسط بقيم منخفضة. قالت أيضا الهيئة العامة للأرصاد الجوية أنه ستنشط الرياح السطحية على أغلب مدن شمال الجمهورية والوجه البحري والقاهرة والقناة وشمال الصعيد، يصاحبها هبات قوية للرياح قد تصل إلى حد العاصفة فوق سطح البحر المتوسط. وكشفت خرائط الطقس عن أماكن سقوط الأمطار، وهي كالتالي: مدينة العلمين، الضبعة، الإسكندرية، شمال محافظة البحيرة، كفر الشيخ. كل هذه المدن قد تكون الأمطار عليها رعدية على فترات متقطعة، وتتوافر فرص سقوط الأمطار على السلوم والبحيرة والدقهلية والغربية والشرقية والمنوفية، وتمتد مساء إلى القاهرة والجيزة والقليوبية والإسماعيلية والسويس، وتصل إلى حد السيول على شمال ووسط سيناء. أما بالنسبة للملاحة فقد حذرت الهيئة العامة للأرصاد الجوية من اضطراب في الملاحة البحرية وارتفاع الأمواج حوالي 5 أمتار فوق سطح البحر، وسرعة الرياح تسجل 70 كيلومتر في الساعة. وأعلنت خرائط الطقس تكاثر السحب المنخفضة والمتوسطة على شمال الجمهورية والوجه البحري والقاهرة والقناة وحتى شمال الصعيد، يصاحبها سقوط الأمطار الغزيرة على شمال سيناء وشمال الدلتا، وقد يصاحب تساقط حبات البرد. يمتد سقوط الأمطار تباعا نحو الداخل بكميات أقل من شمال الجمهورية، حيث يتوقع أن تكون الأمطار متوسطة القوة على مدن الدلتا وتمتد إلى العاصمة القاهرة. ويستمر الطقس السيء الغير مستقر هذا حتى صباح يوم الاثنين، مع تراجع فرص سقوط الأمطار على المناطق الداخلية واستمرارها على شمال الجمهورية.